بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. معكم أخوكم صالح الصقير، منسق التبرع بالصفائح الدموية. نبدأ بموضوعنا اللي هو التبرع بالصفائح الدموية. أولا لازم نعرف إيش هي الصفائح الدموية. الصفائح الدموية هي جزء صغير من الدم يتم تكوينها في نخاع العظم. طبعا الوظيفة الأساسية للصفائح هي وقف النزيف. أنواع المرضى اللي يحتاجون الصفائح الدموية، أغلب المرضى يحتاجون الصفائح الدموية الله يعافيهم ويشفيهم، هم المصابين بالسرطان بسبب الأدوية والكيماوي اللي ياخذونه، فيسبب تكسير في الصفائح الدموية، فيصير المريض ينزف من كل مكان بدون سبب. يعني توصل أحيانا لمرحلة من إذا عطس يصير عنده نزيف في الدماغ، فيصير المريض يحتاج صفائح دموية بجرعات بشكل يومي، توصل من جرعة لجرعتين 3 جرعات في اليوم. طبعا الصفائح الدموية يعني نستخرجها من الإنسان، من المتبرع، ما لها أي طريق آخر غير التبرع بالدم. فيوجد نوعان من التبرع: التبرع بالدم الكامل شرح الأستاذ عبد الله، وأنا راح أشرح التبرع بالصفائح الدموية. الصفائح الدموية هي التبرع بجزء من الدم، يتم استخراجها عن طريق جهاز يسمى تريما. الجهاز هذا يفصل مكونات الدم خلال التبرع. طبعا راح ابدا بفوائد التبرع بالصفائح الدمويه. التبرع بالصفائح الدمويه فوائده مثل فوائد تبرع الدم العادي، اللي هي 4 أشياء يشتركون في 4 فوائد: تجدد الدورة الدموية، تجدد الخلايا الجذعية، تخفف ضغط الدم، وتخفف نسبة الهيموغلوبين اللي زيادتها تسبب مشاكل في القلب. الصفائح الدموية فيها ميزتين مختصة في الصفائح فقط. الفائدة الأولى أنها تخفف نسبة الدهون والكوليسترول في الجسم بالنسبة للمتبرع، يعني وزن زايد، خمول، كسل، نوم المتبرع ثقيل جدا، ممتازة في تنشيط الدورة الدموية وفي خسارة للوزن. الميزة الثانية والأهم: الصفائح تجدد، ترجع للجسم بعد التبرع بعد 3 أيام، يعني تقدر تتبرع بعد أسبوعين مرة ثانية لو حبيت. وعموما بشكل عام الصفائح الله خلقها في الجسم عمرها 3 أيام، تبرعت أم لم تتبرع كل 3 أيام تموت كلها ويطلع غيرها. طبعا كم يؤخذ من الصفائح الموجودة في الجسم؟ يؤخذ من 10 إلى 20%، يعني زي معلقتين الشاي الصغيرة، شيء لا يذكر للمتبرع لكن يحيي نفس بعد الله. الصفائح طبعا خلال التبرع يسحب من المريض صفائح دموية وبلازما، لأن بعض المتبرعين يسألون كيف التبرع بالصفائح يخفف نسبة الدهون في الجسم. الدهون زي ما هو معروف تكون عايشة وين؟ تكون عايشة في البلازما، وخلال التبرع يسحب صفائح وبلازما. فعلى كثر ما أسحب بلازما على كثر ما ينقص الدهون في الجسم، وهذا جدا مفيد للمتبرع حتى في خسارة الوزن. طبعا أغلب اللي يحتاجون صفائح، أرجع وأقول عشان أشجع الناس على التبرع، لأن يعني نحتاج كثير متبرعين الصفائح الدموية، هم المرضى المصابين بالسرطان عافاهم الله وشفاهم. وارجع واكد انهم يحتاجون من جرعه لجرعتين ل3 جرعات، احيانا ل4 جرعات في اليوم. والمتبرع الواحد يعطي من جرعه لجرعتين، يعني من تبرع واحد يحيي نفس الى نفسين. الصفائح الدموية المشكلة اللي احنا نواجهها فيها ان مدة تبرعها طويلة شوي، اخذ من ساعة الى ساعة و10، ساعة وثلث تقريبا. وكثير يسألون ليش مدة التبرع طويلة مو مثل تبرع الدم؟ طبعا زي هو معروف تبرع الدم 10 دقائق ربع ساعة بالكثير والواحد مخلص، لكن التبرع بالصفائح ياخذ وقت اكثر، من ساعة لساعة وثلث. السبب انه الصفائح الدموية جزيئاتها صغيرة، انا احتاج وقت عشان افصل الصفائح من الجسم وتطلع في الكيس اللي هو كيس اللي يعطى للمريض. فبسبب ان جزيئات الصفائح قليله وصغيره جدا، فاحتاج وقت اطلعها من الدم. في النهايه اللي يسحب من المتبرع 450 ملي يوازي عدد يعني كميه التبرع بالدم العادي. في كثير يسالون يقول التبرع بالدم يعني أسرع ويشمل كل مكونات الدم اللي هي كريات دم حمراء، كريات دم بيضاء، صفائح دموية وبلازما. المشكلة في تبرع الدم العادي اللي هو الكيس الأحمر يكون في 4 أشياء اللي هي كريات دم حمراء، مكونات الدم قلنا كريات دم حمراء، كريات دم بيضاء، صفائح دموية وبلازما. المشكلة في تبرع الدم العادي إنه أغلب الباق أو الكيس كريات دم حمراء، يعني الصفائح اللي فيها ما تعطي جرعة لأن كميتها قليلة. يعني نفرض في متبرع تبرع دم وفي طفل مصاب بالسرطان يحتاج صفائح من المتبرع هذا، أصير أنا أحتاج من 5 ل10 متبرعين دم، ولازم كلهم يكونوا نفس الفصيلة، ولازم كلهم يجون في نفس الوقت عشان أجمع الصفائح من المتبرعين ال10 وأعطي جرعة واحدة للمريض. لكن لو تبرعت صفائح تعطي من جرعة لجرعتين، يعني تساعد من مريض المريضين. نستقبل الأسئلة الآن. في سؤال عندي هنا يقول: هل يتم التأكد من نسبة الهيموغلوبين
للمتبرعين بالصفائح الدمويه طبيعي اكيد جدا اكيد. الهيموجلوبين الطبيعي يكون من 13 الى 18. هذا يعني اهم شيء انه نتاكد من المتبرع انه عنده نسبه الهيموجلوبين تكون في المعدل الطبيعي عشان ما ينضر يعني ولا يقل عنده نسبه الهيموجلوبين. سؤال آخر، هل التبرع بالصفائح الدموية يؤثر على نسبة الهيموجلوبين بالدم؟ طبيعي أكيد يخفف نسبة الهيموجلوبين. طبعا معروف أنه يعني أعطيكم معلومة أنه التدخين يزيد من نسبة الهيموجلوبين، فأنا أنصح إخواني المدخنين أنه المدخن لازم يتبرع قبل أي أحد غيره، لأن زيادة الهيموجلوبين تسبب كثافة في الدم، فالدم يصير ما يمشي بسهولة في الجسم، فيصير الإنسان عنده قابلية للإصابة بالجلطات. فكيف يخفف نسبة الهيموجلوبين؟ عن طريق التبرع طبعا، يعني يفيد ويستفيد. السؤال الآخر، كم المدة التي تحتاجها الصفائح الدموية للتعويض؟ 3 أيام. أرجع وأقول الصفائح الدموية الله خلقها في جسمنا عمرها 3 أيام، تبرعت أم لم تتبرع كل 3 أيام تموت كلها ويطلع غيرها. السؤال الآخر في مستفسر، عندي فيروس كبدي بي والهيموجلوبين عندي زايد وقالوا لي لازم أتبرع، ما هو الحل؟ طبعا بما أن عندك الهيباتيتس بي تمنع من تبرع الدم أكيد، لأنه الهدف من التبرع هو إحياء نفس أول شيء، هذا يعتبر يعني يعامل كمريض مش كمتبرع. فعشان تخفف نسبة الهيموجلوبين تروح للطبيب ويعطيك وصفة يعني يعتبر علاجية اللي هو التبرع العلاجي، يأخذون الدم منك لكن لا ينقل للمرضى. هل تقبل الوزن اللي أقل من 50 ولماذا؟ يعني الإنسان اللي وزنه أقل من 50 نسبة الفلويد عند السوائل تكون أقل، فيصير عنده قابلية أكثر يعني للدوخة وللتعب، فإحنا دائما نفضل الوزن يكون من 55 لين 60. سؤال جدا مهم، لماذا ينصحون النساء بالتبرع بالصفائح الدموية وليس الدم؟ طبعا بما هو معروف أنه الفيميل اللي هم البنات عندهم نسبة الهيموجلوبين نازلة أكثر من الشباب، فلو تبرع الدم حينقص عند الهيموجلوبين بشكل كبير وهي اوريدي على البوردر لاين النازل يعني. والهيموجلوبين لو نقص وش يصير يعني؟ وش يحس الواحد؟ يحس بخمول، يحس بكسل، يعني طاقة ما فيه. فلو تبرعت بالصفائح الدموية الهيموجلوبين لن يتأثر كثير، يعني راح ينقص شيء بسيط لا يذكر. غير كذا البنات الله فضلهم على الشباب في الصفائح الدموية، فهم يعطون جرعات أكثر يعني من الشباب، فينصحون أكثر يتبرعوا بالصفائح الدموية. سؤال آخر، اللي عنده ارتفاع بضغط الدم ممكن يتبرع بالصفائح الدموية؟ أكيد. من فوائد التبرع زي ما ذكرت آنفا أنه كان دم أو صفائح دموية أنه يسبب يعني انخفاض في ضغط الدم التبرع فيه، فدائما اللي ضغطه عالي ينصح انه يتبرع يعني كان دم ولا كان صفائح. لكن الصفائح ممتازة جدا للي عنده نسبة دهون أو كوليسترول في الجسم. طبعا الجملة الختامية هي أرجع وأذكر الآية من أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا، وأشد على يدكم أخواني وأخواتي أنه الدم لا يشترى ولا يصنع، يعني مالها لله ثم أمثالكم. حنا في انتظاركم في خدمتكم أي وقت في بنك الدم، والله يحييكم. شكرا جزيلا.